الخير عليكم. Vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Alors اليوم جيتكم فيديو سبيسيال بوش دونك نقول لكم بون اني مايور فو ان شاء الله 2022 يخرج علينا باذن الله. دونك راح ندير معكم با مال دو ريسيت. تبعوا معايا بسم الله. هنا حنبداو نخدموا لي زانسير اللي نديروهم داخل لا بوش لي بوش. دونك هنا عندي 100 غرام دو بوري دو فرامبواز، هذه اللي وريتها لكم لا ديرنيير فوا اون لا اوفرت، وهديه 100 غرام دو بوري دو فريز، هذه تاع فريز انا خدمتها في الدار فوالا. دونك معاهم نسحقوا 16 غرام بلوتو 8 غرام دو بودر دو جيلاتين مع 16 غرام دو ولا 16 مليلتر دو فوالا. دونك هاي ليك لا بودر دو جيلاتين. هنا عندي لا جيلاتين بوفين بيان سور، هنا عندي بات برو. دونك هذه انا شريت بزاف، شريت هذيك لا بواط كامله باسكو نخدم بها ايتو. نتوما ماشي لازم تشرو هذه، تحبوا تشرو تاع الميزان معليش، هذه على بالي بالك تجيكم غاليه ايتو معليش، vous n'êtes pas obligé تشرو هذه. دونك هنا خدمت لا ماس دو جيلاتين، راح سخنت لا بوري دو فروي ورميت عليها، ماشي سخنت لا بوري دو فروي، غليتها باش لا ماس دو جيلاتين دوب. alors une fois دوب هكا نخلطوها تري تري بيان. une fois دوب نروح نديروها في لي مول اللي حنديروهم. دونك انا خيرت دي مول تاع كيما ما مير ديرهم في لي غاتو اورينتو، دير بهم القطايف بيراميد. دوك تشوفوا معايا جاي شغل تريونغل، هو بيراميد فوالا. دونك انا درت فيه درت بابي سيلوفان، ودرت هذاك واش خدمنا لا لو ميلانج اللي خدمناه. اني صايمه سي بور سا اني شويه نتلف في الهضره. الوغ درتها هكذا ونحطوها في الكونجيلاتور مينيموم 6 اور. دونك هنا راح ندير ان اوتر انسير، راح ندير انسير ابريكو اللي حنديرو. دوك تشوف معايا هذه هي لا بوري دابريكو. دونك هنا قريب غلط، تشوفوا قريب رميت لا ماس دو جيلاتين على لا بوري هكاك بارده. دونك هنا كنت سخنتها وراح ترميت لا ماس دو جيلاتين. دونك هاوليك لو مول اللي هدرت لكم عليه جاي هكايا، وشغل كيما قلت لكم يخرج لكم بيراميد باش كي تقسموا لا بوش دوك تشوفوا الريزولتا يجي بيراميد لداخل. هاي ليك دونك كيما قلنا نحطوهم في الكونجيلاتور. دونك الحاجه الاولى اللي نبداو نخدموها توجور سي لي زانسير بلوتو فوالا. هم ليك خلينا نحطوهم في الكونجيلاتور كيما قلنا. هاولي كان هنا لو مول تاع لا بوش اللي خدمت به. دونك باش نتفاهموا بون شوفوه دابور هاوليك لو مول اللي حنخدم به انا. دونك شوفوا هاد لي مول على بالي يجوكم شويه غاليين على بالي، دونك بصح وشنو فو نيت با اوبليجي تشروهم. حبيتو ديروا ان بيسكوي رولي ا لانسيان كيما تحبوا. انا هاد المول شريتو سافا دوك تقولوا لي غاليين اي تو، ماشي لازم على بالي. بون لي بري تاعهم يدوروا بين 8000 دينار 6000 دينار سا ديبون كل مول كيفاش يدير. ان توكا في هذوك الجوايه معليش ماشي لازم. كيما قلت لكم تقدروا ديروا ان بيسكوي رولي ا لانسيان وتشبحوه الله ويجي شباب بالطبع والشان. مي هنا انا درت هدايا حبيت نبدل. دونك هنا عندي لاموس، هذه هي لاموس دو شوكولا. دونك هاد لاموس درتها معكم بليزيور فوا اون فيديو. دونك اكتبوا برك موس شوكولا ولا اونترمي سومي كيك يخرج لكم في اليوتيوب. دونك هنا طلعت لا كريم فريش كيما راكم تشوفوا، درت 200 غرام جو بونس 200 درت نورمالمون درت 250 غرام فوالا. وهاي ديك ومن بعد هذيك نفهمكم برك هكايا باسكو كنت درتها معكم باش ما تكونش لا فيديو طويله. دونك هنا عندي شوكولا جيلاتين اي لو بور ذوبتهم اي تو. دونك شوكولا جو بريسيز لازم يكون شوكولا دو بون كاليتي، شوكولا غيش باش تجيكم بنينه. ما نديروش نيمبورط كيل شوكولا باش تكون لا بوش بنينه باسكو هذه سي اون موس. كيما على بالكم انا نخدم بلو فري شوكولا، ما نحبش فيجيكا وهذوك ما نحبش نخدم بهم. دونك نخدم بلو شوكولا هدايا كالوبو. انا بيرسونيلمون نخدم بكالوبو ولا فالغونا كيف ملاح لي دو. هذه هي اللي ما يقدرش على بالي تاني تقولوا لي سون شير، اللي ما تقدرش معليش نتوما واش راكم حابين البنه. الا حبيتوا البنه تاع الصح خدموا بهادو، داكم حابين شويه معليش روحوا الفيجيكا وهذوك وخلاص
فوالا. دونك كل واحد واش يحب، واش كل واحد مقدورو. بون هنا هاني بديت نخدم في المول. حطيت لا موس هاديه، لا موس تاع شوكولا. الحاجه الاولى بديت باش نخدم كيما راكم تشوفوا. شوفوا كش راني ندير باش ما يبقاوش لي بول داغ، لازم نحبطوها بيان بيان بيان. شوفوا كش راني نخبط لو مول باش يروح كامل هذاك الهواء. تري بيان. شوفوا معايا فوالا. شوفوا هنا نوري لكم في لي بول داغ لازم تخبطوا باش يروحوا، باش لتحت يجيكم مسوحه لا بوش. دونك هاوليك لانسير كي جمد. شوفوا كيفاش يولي، تقدروا تخدموا به الاز، تحطوه في لاسيات ونحو نقسموه. بون انا دابور بيان سور قست على حساب لو مول شحال يجي باش هكا نقسموه ونطيحوا سوا سوا. بون هادي سي جاتني هكا ايدي، حبيت ندير بيراميد. دابيتود نشوفوه مدور ولا انا حبيت هاد المره نبدل. دونك هنا درت البيراميد درت بالمقلوب. دونك كي ندوروا لا بوش تجي البيراميد لتحت. بصح في لي زوطخ بوش اللي درتهم دوك تشوفوا معايا درت انتوكا دوك تشوفوا معايا درت لو كونترير بلوتو. فوالا. دونك هنا شوفوا كيما كنتو تشوفوا معايا، شفت لاموس بلي ما كفاتنيش. تبعوا معايا، شفت لاموس بلي ما كفاتنيش. دوك شوفوا واش درت. دونك هنا شوفوا راح درت ان بسكوي، ما شربته ما والو، لازم لو بسكوي باش ماشي غير لاموس. دونك هنا زدت خدمت اون اوتر موس كيما شفتوها معايا، درت لا ميم شوز. دونك هنايا فهمت بلي هاد لو مول باسكو هادي سيتي لا بروميير بوش اللي نخدمها بهاد لو مول. دونك فهمت بلي هاد لو مول يرفد 400 غرام دو كريم فريش فويتي. دونك تشوفوا دوك معايا في لا كريم في لا موس شوكولا بلون خدمت 400 غرام، ما درتش 250 بلوتو 250 500 غرام باردون. درت 500 غرام pour ce moule 500 غرام de crème fraîche fouettée. دونك هنا شوفوا كيفاش نمسحها تري تري بيان بلا سباتول كودي، نحي زياده ونزيد وين ناقص ونمسحها بيان ونحطها في كونجيلاتور تبات. فوالا. لازم يباتوا باش نحو نديرو لهم الكلاصاج. دونك هنا عندي شوكولا بلون، موس شوكولا بلون. عندي هنايا 40 غرام دو بور، 300 غرام دو شوكولا بلون تاني هنايا كالوبو. كما قلت لكم لازم شوكولا دو كاليتي. هنا عندي كيف هنا عندي 16 غرام دو بودر دو جيلاتين ودوبل تاعها ما، وعندي 500 غرام كيما راكم تشوفوا دو كريم فريش. ومن بعد نطلعهم. دونك درنا الشوكولا لو بور على بان ماغي. كنت درتها انتوكا معكم برك راني نفهم فيكم باش نفكركم. على بان ماغي ومن بعد اون فوا يسخنوا نزيدوا عليهم لا ماس دو جيلاتين هذه اللي رانا نخدموا فيها. فوالا. هايليك. دونك هنا لو لوندومان كي جبت شوفوا كيفاش نروحوا نديموليوه. لازم نديموليو كامل لي كوتي دابور باش تروحوا تنحى، سينو تتكسر لكم. ماشي تتكسر مي شغل يتنحاو دي مورسو كبار تاع لا موس، ومن بعد لو شارم تاع لو مول ما يبانش. هايليك كي نديموليوها شوفوا كيفاش تخرج لنا تري بيان. نحطوها دون اون اسيت. فوالا. دونك هنا لا موس نروحو نكملوها باش نخدمو في لو ميم مول. هايليك لا موس بلوتو لو شوكولا مع لو بور كي دوبتهم شوفوا كيفاش ولاو. دوكا راح نزيد لهم لا ماس دو جيلاتين. بيان سور هذاك لو ميلانج راهو سخون باش تذوب لا جيلاتين كيما على بالنا، ونخلطها بلا ماغيز هكذا حتى تذوب. دوك تشوفوا لا تيكستور تاعها تتبدل. سي نورمال كي تشوفوها هكا صرات لكم ما تخافوش، لازم تولي هكا باسكو كي ندخلوا لا ماس دو جيلاتين في لو فري شوكولا هكذا يولي. داكور تري بيان. هذه هي تولي هكذا ما تخافوش منها، سي نورمال. داكور. هاي لك دوكا طلعت لا كريم فريش لي 500 غرام ورميت شويه على لو ميلونج هذاك اللي كان سخون تاع لو شوكولا باش ما طيحناش لا موس. ومن بعد دوكا نديرو لو كونترير اللي هو نرميو لا موس على بون مازال ما ولاتش الموس. نرميو هاد لو ميلونج تاع الشوكولا على لا كريم فريش فويتي. جو بريسيز ماشي شانتيي، ماشي لا بودر دو شانتيي سيل فو بلي، سي با لا ميم شوز. ماشي ريزولتا واحد، ماشي غو واحد، ماشي تكستور وحده، ça n'a rien à voir. Donc هنا نخدموا دي ريسيت بروفيسيونيل. سي بور سا راني نعاود نقول لكم ونعاود لازم كريم فريش. فوالا نطلعوها تولي لنا اون كريم شانتيي ماشي لا بودر. فوالا سي سا. الوغ هاي لي كلاموس
كيفاش جات. دوك تشوفوا كي درت لي 500 غرام ما درتش 250 شغل كفاتني، فهمتوا؟ كفاتني كفاني المول ايتو. دونك هنا هاوليك لانسير تاع ابريكو. دوكا نقسموه تاني، تنقيسوه ونقسموه. دونك هنا دوك تشوفوا درتو قلبتو البيراميد هذاك، قلبت هاي ليك. دوكا نسقمو لا بيراميد تاعنا هاي ليك. فوالا نحي لها كامل لي كوتي هذوك باش تكون تخرج نت كي نقسم. فوالا هاي ليك جات سواسو. دوكا نروحو نزيد بيان سور لو مول غسلناه من لو شوكولا نوار بيان سور، هذه حاجه باينه. دونك هنا هاي ليك كيفاش نديرو لا موس. الحاجه الاولى نجليطال هكا بيان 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 ونخبط مليح مليح لو مول باش نحي لي بول دير كيما قلنا pour avoir une bûche nette. Voilà, lisse et nette surtout. Voilà. هاي ليك هنا شوفوا كيفاش قلبت لا بيراميد، شوفوا كيفاش درتها على ظهرها. هنا راح نزيد لا دوزيام كوش اللي بقات تاع لا بوش بلوتو تاع لا موس. الوغ كيما راكم تشوفوا توجور نبقى نخبط هكا كيما فهمتكم باش كلشي يحبط بيان. هاي ليك شوفوا كيفاش جات سوا. دونك اللي يشري هاد لو مول يدير حسابه 500 غرام دو كريم فريش بهاد لا روسيت اكزاكتومون. هنا درت بيان سور ان بسكوي. دوكا نروحو لو غلاصاج. هنا غلاصاج ميغوار درتو ديجا معاكم. دونك شوفوا كيفاش هنا درت روج. هاي ليك هاد لا بوش شوكولا ان سير فramboise فريز، خيرت ندير لها لو غلاصاج روج. فوالا سي ان تري بو روج هذا. فوالا هاي ليك. دوكا نروحو نغلاصيو لا دوزيام بوش تاع شوكولا بلون. هذا غلاصاج اوبرجين تاني غلاصاج ميغوار. هاي ليك نغلاصيوها. بون لا ديكوراسيون ما درتها ما حطيتهاش معاكم ان توكا دوك تشوفوهم ديكور. هذه اون اوتر بوش تاني كيما قلت لكم ما فيلميتش معاكم كامل لي بوش لا فيديو سينو تجي طويله. دونك بصح مازالوا لي ان شاء الله ندير معاكم. دونك هذه اون اوتر بوش تاني شوكولا درتها ان سير فramboise برك فramboise. هنا درت ان ميلونج انتر لو غلاصاج روج اي اوبرجين. درت ان ميلونج يكون هكايا. شوفوا هي سي طوندونس هاد لا ديكو بصح انا ما خممت لهاش حتى كيما راكم تشوفوا فيا لا ديرنيير مينوت كي بديت نشوف باش قلت هيا ولا جو في فيغ ان ميلونج. فوالا وجات بزاف شابه. دايوغ ميم في الدار عجبتهم هذه كيما مون بير قال لي هذه سي ما بريفيري. فوالا هاي ليك لا بوش كيفاش خرجت الريزولطا تاعها. ان شاء الله لي ريسيت دوجوردي يكونوا عجبوكم. نزيد نقول لكم بون اني لعقوبه العام الجاي ان شاء الله نكونوا ان شاء الله مهنيين. دونك هنا قسمت معكم هذه سي لا سواري تاع العام الجديد نهار الغيفيون. دونك ماما دارت اون تارت او سيترون هذه هي. دونك فوالا هاي ليك شوفوا لا تكستور لا موس ما شاء الله سي تري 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 بون جربوها. هاي ليك هذه كيفاش درتهم كوموند بيان سور درتها داخل لي بواط. هذه لا روج كيما راكم تشوفوا فوالا لا روج فيولي. انا لا روج سي ما بريفيري عجبتني بزاف باسكو جادور لو روج في لي غاتو. ان شاء الله لي ريسيت دوجوردي يكونوا عجبوكم. يا على بروشين سلام.